رمضان كريم، وربي ان شاء الله نصوموه بالصحة والهنا و خليكم شوية من التليفون هذا، روحوا توضاو، صليوا واش قدرتوا، ادعوا ربي يفتح علينا، ربي يهديكم. كل واحد يدعي لنفسه، واحد ما يدعي وحده، ادعي لنفسك برك هكا. ونزيد نوصيكم حاجة، بالكو طوابل تاع رمضان، بالك نلقاكش واحد مطلع لي الماكلة تاع رمضان راني نبلوكيه تما، باش نقول باش يكون على بالو، parce que الناس راهي تموت في غزة وراهي تموت في فلسطين مساكن. انتم لقيتوا الماكلة ولقيتوا الشهوات، وكل واحد يتشهى لي، وكل واحد يجيب حاجة على قدو وحقه، وكاين ناس ما لقات même pas morceau خبز. خاوتنا في غزة مساكن راهم في الحرب. رمضان يا رمضان، ما على بالناش الا يحاربوا ولا يصوموا ولا يبكيوا ولا يعانيوا ولا وانتم تحطوا لي 700 شهوة فوق الطابله، ومن بعد في الاخر تروحوا نصها بلا ما نكذبوا على بعضياتنا، نصها كاع ترموا في la poubelle. لهذا ما تطيبوش بزاف الماكلة، طيبوا حقكم هاكو فاهمه، وما كان له تصوروا الماكلة، parce que كاين ناس مساكن ما تلحقش تاكلوا واش راكو تاكلوا. ما تزوخوش على الناس بالماكله، تبدا تطلعوا زعما البوراك، وتبدا تطلعوا في الشربه، وتبدا تطلعوا في زعما ما على باليش انا في ال deuxième plat. خلوكم ما تطلعوش، كاين ناس مساكن ما عندهاش واش تاكل. الله يسجيكم، ما تطلعوش الماكلة في رمضان، ما تطلعوش الماكلة في رمضان، parce que عيب، كاين ناس ما تلحقش تاكل.